بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. فداء للعراق فداء للعراق فداء للعراق فداء للعراق يا عراق يا عراق. رجل روى له موقفين حيران حين رواه، قال رأيت شبيبتين كذا شيبة بسما شابا فاتنا مغرورقا بدماه، دققت في نظراته فتحركت شفتاه فتحركت شفتاه، نطق حروفا عكس ظروفا رغم المحن، ظل ينادي عاش الوطن عاش الوطن، ها نطق حروفا عكس ظروفا رغم المحن، ظل ينادي هذه بلادي ظل ينادي هذه بلادي، عاش الوطن عاش الوطن، فداء للعراق فداء للعراق فداء للعراق فداء فداء للعراق فداء للعراق فداء للعراق فداء للعراق فدنوت منه وتمتمت شفتاه بالكلمات، قال أخي أو تسأل عما جرى لحياتي، انظر لحولك هل ترى هذه الجسوم اللواتي، وقعت لأجل كرامتي سقطت بأيدي جناتي سقطت بأيدي جناتي، قد هددوا قد عذبوا دامنا يراق، طال عذابي راح شبابي، يحيى العراق يحيى، قد هددوا قد عذبوا شبابي، يحيى العراق يحيى، فداء للعراق فداء للعراق فداء للعراق، فداء للعراق فداء للعراق فداء للعراق. قصيدة للشاعر حسين الموسوي. جرى الزمان لجوره ما عاد فينا التحمل، ذقنا مرارة ذلنا قل لي فماذا نفعل، ساروا ليطلبوا حقهم بالعيش في أي يفعل، رد العدو مغاضبا لا تتركوهم يرحلوا لا
تتركوهم يرحلوا لا تتركوهم يرحلوا لا تتركوهم يرحلوا ضربوا جموعا سيلوا دموعا بس الفعال رغم جروحي تهتف روحي طبع الرجال طبع الرجال ضربوا جموعا سيلوا دموعا بس الفعال رغم جروحي تهتف روح طبع الرجال والكفين لبس المنية والكفين إنا أردنا موطنين إنا أردنا موطنين إنا أردنا موطنين لا موت فيه لا محن لا موت فيه لا محن لا فاسدا يا كي لا تعاد لنا الفتن كي لا تعاد لنا الفتن كي لا تعاد لنا الفتن هذا قراري ظل شعاري أهو السلام لسنا عبيدين مت شهيدين سد عبيدا مت شهيدا ساد الظلام ساد الظلام فداء للعراق فداء للعراق فداء للعراق فداء للعراق فداء للعراق فداء مصيره أن يقع طار مصيره أن يقع طار مصيره أن يقع